يبقى رقم واحد عرفنا صاحب التكوين هو الله. 2 القائم على أول الأزواج عندما قال سيد الخلق حينما كان يغرس 2 فما بالك ب2 علشان يعرفنا الزوجين ثالثهما رب العرش العظيم، علشان يعلمنا برقم 3 حتى نعي أن يكمن في قلبه الله صاحب التكوين. هكذا نرى كيفية الغرس في قلب سيد الخلق من خلال التدبر في الواحد القائل أنا الواحد الأحد فرد صمد القائم على أول الأزواج. وعندما ننسب نحن نزلنا الذكر أي هو الواحد صاحب هذا الذكر المؤدي إلى الأسباب المسماه ملائكة وأكم من ملائكة. يبقى رقم واحد صاحب هذه المنظومة. 2 المشكلة من أزواج. 3 أيوة المثلث اللي عرفنا عليه سيدنا في الغار. 4 التورث لأنه كان مهاجر حتى يلقي بهذه الأمانة ويعرج لأنه إرث. لو علمنا 100 ناقة وسراقة سوف نرى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر من خلال سراقة عندما بشر بالواحد القائم على المقلد. فيعي أن 100 ناقة ميقات مبين ومعلوم. وعندما أخذ المقلد عرف ايه الحكاية رجع يزربح لانه ورث النور اللي يعيه بمثلث نواة الذرة. قولوا له مقلاد يفهم على طول علشان عارف ان النواة 100 ناقة وال100 تعني اي يبقى واحد صاحب هذا المثلث التكوين العظيم وهو قائم على التكوين ونسب لذاته صفة الجمع حتى نعي أنه الواحد الخالق لهذه المنظومة حتى يؤدي إلى جمع لكي نسبح ولا نشاركه في ملكه لأنه هو فرد صمد أحد نواة التكوين في قلب الرسول القائم على الزوجين سيدنا محمد وأبا بكر عليهما الصلاة والسلام. وعين الزوجين 3 قال ثالثهما رب العرش يبقى هو الأول في الباطن والثالث في النطق نجمعهم نلاقيهم 4. نعي إن رقم 4 هو الوارث من قبل ومن بعد من خلال قلب سيد الخلق ورثوا بالنواهي اللي غرسها بعد تطهير هذه الذرة. الشق الأول عندما اغتسل من غبار السفر وألقى فيه النور المسمى نواة العلم بعد 40 حتى نعي أن رقم 4 اللي غرس من قبل سيد الخلق في رقيب خير ما أنجب هذا المثلث وعتيد خير ملائكة الأرض والسماء ملقبة بأحمد ومحمد في الأرض ومحمود هنا وهناك ولكنه محمد في السماء الدنيا اللي نحن فيها وبنعرج من خلال المثلث. يعني احنا طالعين من تحت باصين فوق سوف نرى قدم سيد الخلق ونعود مرة أخرى نسترق منه العلم. بلاش نقول بيديهولنا علشان احنا بنزعل لما بدينا الحاجة كده ببساطة. يبقى واحد يكمن في باطن سيدنا محمد قلبه رقم 1 هو الله المكون لهذه المنظومة زائد الزوجين المرئي سيد الخلق النواة والعنصر سيدنا أبا بكر المؤدي إلى الشعب بسرقة اللحق بالركب. وعندما وعوا
عاد ومعه فتح، ولكن لا يعلمه إلا أهل اللب وأهل العلم اللي معهم المقاليد. وهنا نجد ذكر سيدنا محمد للثلاثة حتى نعي أن الله الخالق القائم على هذين الزوجين من قبل، يبقى هنا بقى في الباطن حتى نشهد له بالوحدانية، وذكره ثالثهما حتى نعي أن هو الأول والرابع عندما نجمع اللامرئي اللي ناسينه خالص رقيب. يديك رقم 4 يرثها من قبل ومن بعد. ايه هي؟ 5 الدائرة المغلقة من نواة المناسك والعبادات، ومنها تكون صورة بمقياس الذرة القائم على ماء نار تراب هواء حديد. بني منهم جسدك ومنه وإليه، إلى أن تعي إنه منه المناسك، وهتبقى قالب طوب علشان هتاخد حريق الذرة وبنيتها وأنت باشا الباشا. ما هو عزك وأنت اللي بتبهدل نفسك وكارب نفسك، حتى مش عارف تموت بمزاج، بتموت وأنت مكروب. يعني ده شيء يعني يخلي الإنسان يتحسر على الأمة بقانون حصر كفاية من بني آدم اتحصر من قبل ما يتخلق. فعرفنا 2 الزوجين المرئي اللي هيديك في الأساس نواة التكوين الذكر والأنثى. 3 عرفنا من هو الثالث الله، ويكمن في الباطن الأول حتى نعي وما بينهما هو المالك واحد أحد فرد صمد. وكلنا فيها وقال لكم الميراث. ايه هو الميراث يا رب؟ المكونات ماء نار هواء تراب حديد، وإليكم ما يلي من مناسك حتى تعوا معنا العبادات الدائرة المغلقة ال5 فروض اللي يشكلوا نواة العبادات. يبقى آدم ميراث ال5 6. أيوة هم من أول الأزواج، وكنتم أزواجا ثلاثة، الذكر والأنثى عندما كان روح نفس جسد والأم روح نفس جسد، والتقيا وكنتم أزواجا ثلاثة، ثم تعنصرنا وتشعبنا شعوبا وقبائل لنتعارف ونركب الهاوي والنووي. ايه السرعة الجامدة دي؟ ايه النعيم ده يا رب؟ لك الحمد والشكر على ما أعطيتنا من نعيم، لأنه جحيم وسوف نعي بعلمك كيف يكون نعيم، لأنك سخرت لنا هذا وذاك الخير والشر، وسنكون من المهتدين. 5 عرفنا الميراث. 6 النشأة الأولى أول الأزواج عندما التقيا واستويا على هذه الأرض وتقابلا في محور ارتكاز يسمى بيت المقدس، لأنه مضياف وأول من وطأ سيدنا آدم وكانت ضيافته، ولذلك كانت القبلة الأولى والثانية أولى القبلتين، إلى أن هداه للقبلة الثانية من هناك حتى تحط أبو قرش على أبو قرشين يشتغل المثلث ويمر فيه الجميع بسلام. سبعة اللي هو هيسبح بين السبعة المثانة بما انه اتوجد هو. 8 عرفنا ان رب العرش يرتقي 8، كلما طلعت كلما هو ارتقى، لانه له ملك مع مراعاة وضع الديمومة مؤدي الى اللانهاية. اطمع في وجهه تجد ما سألت، وهو عند ظن عبده به، قال لنا ذلك سبحانه وتعالى. 6 وكنتم أزواجا 3 آدى النشأة الأولى الأول الأزواج تلقيا في بيت المقدس، البيت المضياف اللي هيستقبل الديانة المسلمة واليهودية والمسيحية تحج في دين واحد، وكل دين
يقودون إلى الحج ولكم دينكم ولي دين، وكفى المؤمنين بهذا المثلث شر القتال حتى نبحث عمن تخلفوا عن هذه الصلاة الجامعة، وتسمى الحشر أي أعظم الحشر، اللي كانوا بيتفرجوا على البراق آنذاك نقول لهم خلوا بالكم المثلث كذا كذا كذا، لأن هم دول اللي بيفرقعوا بومب ومضايقين المثلث. نقول لهم انتوا مليين في البراق، الموضوع اكبر من براق، الموضوع وجه الله، يعني سبحان من سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإن إلى ربنا لمنقلبون كما أتينا. صدق الله العظيم. ولكن جعل بيننا المنافسة العلمية الشريفة اللي تنجب علماء حتى نكون ذو حضارة علمية ونهضة اقتصادية قائمة على علم. المثلث الكوني العظيم يشكل مقلاد المجرة الكونية المؤدية إلى المصفوفة، وتعدى معلم لأنها مصفوفة صح، ولها مقاييس وحسب تحديد النسب. يبقى واحد هو الله القائم على أول الأزواج حتى نشهد بوحدانيته. 3 تعريف من سيد الخلق ذاته بوجوده في الباطن والظاهر حتى يدينا رقم 4 التورث 5 وخولنا عليها 6 أول الأزواج النشأة الأولى القائمة على الذرة، وكنتم أزواجا 3 زوجين رتق، وجت ذرة النار أدت لانفصامهم مع مراعاة وضع الديمومة الذكر والأنثى. يبقى آدى في الذرة وآدى في الذكر والأنثى. الذرة ادتنا 9 والذرة الآدمية ادتنا 9 أشهر. تسعة و9 18 تعي إن 8 الحملة وواحد هو الله. ويحملك هنا بمقياس مثلث نواة الذرة، لأن لو كان سبك تحت كان زمانك طين لسه ما تشكلتش فخار. بس الفخر كان للأب الأول، ولكننا نأتي من ماء مهين بعده حتى نعي من نحن ومن هو. واحد هو الله. 2 القائم على أول الأزواج بذاته وتعظموا بمثلث ألقى علينا سيد الخلق القائم على 5 أعطانا فيهم 5 ماء نار هواء تراب حديد المكونات المؤديين لبنيان المناسك، إلى أن تعي إنك من نفس المكونات دي وتحمل صفة الزوجين، النفس واللي بتشكل عتيد والروح اللي بتشكل رقيب، يبقوا 7 حتى تتهيأ بعد 6 النشأة الأولى لرقم 7 عشان هتاخد 7 أيام تضرب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تضرب المثلث سبحانه في ملكه ينجب خير ما أنجب. سبحان الله. واحد هو الله. 2 القائم على أول الأزواج حتى نرى الأهرامات بشكل مثلث. 3 عندما أوصى بنا خير سيد الخلق الختم بعد أن اتبح صوت الأولين مع العلم إن طلع موسى وهارون ورجعوا فتحوا بنفس المقلاد ولا نعي أي شيء. يبقى أدى 4 التورث الفرعون اللي جه عند الأهرامات لقاهم 3 إيه الأسد اللي نايم ده ما عملنيش ماذا. سبحانه في ملكه دبة عجيبة عظيمة اتجسدت قبل الديانات. دبة صخرية تعلمك ما فيها من خلال الأنف اللي طار جاب أنفلونزا أبو الهول زي أنفلونزا الطيور
القائمة على الموقع الآن، ودخلت بأكح على البهائم والخنازير. يعني الصفا بتقصر تقوى الله. واحد هو الله، اتنين القائم على أول الأزواج، ثلاثة المثلث، أربعة التورث، خمسة الدائرة المغلقة تنتهي بالخمس فروض، ستة أول الأزواج النشأة الأولى اللي تكون منها هذه العناصر اللي بتبدأ من مثلث النواة الذرة لواقع الرياح مرورا بالنانو حتى إلى أن نصل مستوى الأرض النشأة الأولى رقم 6. وكنتم أزواجا ثلاثة، الذكر والأنثى 3 و3 6، والنشأة 6 زوجين الرتق